جوجل دارت واحد التحديث خطير في النموذج ديال الذكاء الاصطناعي ديالها جيميناي، وهادشي اللي غادي يسهل عليك الخدمة ولا القراية ولا حتى الحياة اليومية ديالك. اول حاجة اللي هي جيميناي 3 فلاش، اسرع واحسن موديل دابا، كتعطيه السؤال وكيجاوبك في ثواني وبطريقة اللي اذكى وافضل. وثاني تحديث اللي واعر بزاف في النموذج ديال الصور نانو بانانا. راه دابا الا بغيتي تبدل اي حاجة في التصويره، فقط كل ما عليك دير انك تسيليكتي ديك الحاجة وتقول لي اشنو بغيتي تبدل. ثالث تحديث معنا ان جوجل زادت NotebookLM tools ديال جيميناي. دابا يمكن لك تعطي البحوث ديالك او الدروس او PDF او Excel، هو غادي يعطيك واحد الجواب اللي منظم ومبني على المصادر اللي عطيتي. الا كنتي كتستعمل deep research، راه دابا ولاو فيه تصاور و animation، كتفهم المواضيع او الدروس بواحد الطريقة اللي زوينة وبلا صداع الراس. وضافوا واحد الميزة اخرى ان يمكن لك تصور غير في الشات مع جيميناي، وهو كيقلب لك في جوجل مابس على احسن المطاعم ولا المحلات او الخدمات، كيدير لك مقارنة بالصور والتقييمات، كيجمع لك هادشي كامل وكيعطيك احسن واحد فيهم، بلا ما تحتاج تبقى انك تقلب يدويا في جوجل مابس. جيميناي غادي طالع بواحد الوتيره اللي سريعة بزاف وعلق على جميع النماذج ديال الذكاء الاصطناعي، وماشي غير AI عادي وانما مساعد حقيقي. وهاد الادوات كاملين مجموعين في بلاصة واحدة. الا عجبك الفيديو ما تنساش دير معك واحد follow باش تكون انت من الاوائل اللي كيوصلوا باخر التحديثات ديال الذكاء الاصطناعي.